السلام عليكم. انا دابا غنكمل ال chapitre التاسع اللي هي ال fonction administrative. كنا شرحنا شنو هي la fonction administrative، شرحنا le recrutement. دابا غندوزو l'entretien. L'entretien تا هي واحد la tâche من les tâches ديال la fonction administrative. Alors قبل ما غنبدا، ما تنساوش j'aime، subscribe، حيت التفاعل vraiment ناقص وهادشي كي démotiver باش انني نكمل. بطبيعة الحال الناس اللي عندهم PayPal ما تسناوش، ما تنساوش، ماشي ما تسناوش، ما تنساوش انكم تبرعوا للقناه. Alors gestion du personnel. L'entretien, c'est la communication orale entre deux personnes ou plusieurs pour l'échange des informations sur un sujet. L'entretien هو واحد الحوار كيكون ما بين جوج الناس او الاكثر، الهدف ديالها هو تبادل ديال الافكار وتبادل ديال المعلومات على واحد الموضوع، يقدر يكون محدد او لا يقدر يكون موضوع عام بصفة عامه. حيت فاش كتمشي دوز l'entretien، ما كدوزش entretien في واحد ال sujet اللي هو précisé، ما كيسولوكش فقط على شي حويجات اللي كيكونوا محدده. يقدر يسولك في ال domaine ديالك، par exemple réseau يسولك في ال réseau، gestion يسولك في ال gestion، و après يدوز لك des questions اللي بحال شكل ثقافة عامة اللي ما عندهمش اصلا علاقة بال domaine. وفي هذا الفيديو هذا نعاود لكم تجربتي الخاصه، ولكن قبل ما نعاود تنسالي بعدا الشرح ديال les types d'entretien. كاين بزاف ديال les types ديال l'entretien وغنشوفو منهم ربعة. أول entretien كاين entretien d'information, c'est la transmission des informations et discussion des résultats obtenus ou fixation des objectifs ou bien trouver une solution relative à un problème. Entretien d'information غالبا كيكون اجتماع ولا entretien ديال les personnels ديال الشركة باش كيتبادلوا المعلومات وكيتحاوروا على ال résultat وعلى les objectifs اللي fixاو وال réalisation ديال هاد l'objectif، واش قربوا ي réalisيوها اولا dépassaو l'objectif اولا مازال ما وصلوش حتى la seuil ديالو. وبطبيعة الحال في حالة ما الا طرا شي مشكل، كيديروا واحد l'entretien باش كيحاولوا يحلوا هذاك المشكل وسط الشركة. هذا كيتسمى entretien d'information. كاين entretien d'évaluation، هو l'entretien اللي كندوزو باش نخدمو. Il s'agit d'un entretien pour le but de comparer, estimer de la personne entretenue. هاد l'entretien هذا d'évaluation واحد l'entretien كنديروه باش كن évaluer، كنقدرو هذاك الشخص واش capable انه يدير هذيك الخدمة اللي حنا عيطنا ليه عليها او لا لا. عندنا entretien de prospection et négociation، وغالبا هاد l'entretien كيكون كيديروه الناس les commerciaux. الناس les commerciaux كيبغيو يروجوا les produits ديالهم، كيمشيو les sociétés وكيديروا entretien de prospection négociation، انهم كيقدموا ال produit ديالهم، كيحاولوا يعطيو الحوايج les positifs على ال produit ديالهم وعلى les avantages ديال ديك الشركة وبانها كدير facilité de paiement، يعني كيحاول ما امكن يذكر الايجابيات ديال داك ال produit وديال الشركة باش يقنع داك الشخص او ياثر على داك الشخص انه يشري داك ال produit وي accepter هذيك ال proposition. كيتسمى كذلك entretien commercial. وعندنا entretien d'idées, est un entretien qui permet de conseiller, orienter et soutenir une personne ou plusieurs. و l'entretien d'idées هو واحد l'entretien كيتدار باش كنوجهو اولا كنساعدو شخص اولا اشخاص. وهاد l'entretien كيديروه بالضبط الاطباء، ماشي بالضبط ولكن كيديروه بزاف ديال الناس، من بينهم ال psychologue. ال psychologue كيجي عندو المريض، كيجلس عندو، كيبقى يعاود ليه. علاش كيعاود ليه؟ كيعاود ليه باش هداك ال psychologue يعاون هداك المريض وي orienter شنو دير، شنو ما ديرش، وكي كي soutenir، كيشجعو، كيدعمو، كيعاونو نفسيا انه قادر انه يدير ديك الحاجه. Par exemple كاين اللي ما تيقش في راسو، كيمشي عند psychologue. وداك ال psychologue كيحاول انه يلعب على نفسيته باش انه يموتيفي ويخرج من هذاك الانغلاق اللي هو عليه، وكيدعمو ويعاونو. وهاد القضية اللي غادي نقول دابا ما كايناش في المغرب، ولكن كاينين في الدول الاوروبية والامريكية بطبيعة الحال. الناس كيتحدوا، مثلا الناس اللي عندهم ادمان مخدرات او لا اي حاجه، كيتحدوا كيتجمعوا بيناتهم. ماشي بالضرورة ادمان، ولكن اي مشكل، اي واحد عنده مشاكل كيدخل واحد ال groupe، كيديروا كرسي على شكل دائره، وديما كينوض واحد فيهم كيهضر، كيعاود على قصة حياته، شنو المشكل ديالو، كيفاش طرا حتى تحط في داك المشكل، المعاناة اللي عانى، والناس كيسمعوا لهذيك القصة. كاين الناس اللي في هادوك الناس اللي جالسين اللي القصة ديالو قدام القصة ديال هذاك الشخص اللي كيروي ما ساويه والو، كيولي كيحس بالراحه، كيرتاح نفسيا، كيقول شوف هاد السيد شنو داز عليه وانا اللي داز عليا غير شويه، ومتاثر بزاف وساخط وما حاملش الوضعية ديالي. يعني كيولي كيحمد الله ونفسيته كتولي كتحسن. يعني عالج، يعني في هاد ال groupe هذا كنعالجو الالم بالالم، فهمتوني؟ دابا غنكون ساليت l'entretien وغندخل في حوايج اخرين اللي غادي نهضر، المهم كثقافه عامة ونقول الراي ديالي فيها، ما ربما نفيد ناس اخرين. في l'entretien en général كاينين ناس اللي كيجيو كيدوزو des entretiens، وغنهضر معاكم بحال خوكم صديقكم، اعتبروني اللي بغيتو تعتبروني. كاين ناس كيجيو كيدوزو des entretiens وكيكونوا ما تايقينش في راسهم، لدرجة انه كيهضر وكيترعد، لدرجة انه كيهضر ومزنك بحال خايف انك تاكلو. وما كنلومهمش وما غاديش نلومهم، وحتى انا كنت واحد منهم، والحمد لله ما بقيتش. ونقدر نقول لكم السبب علاش ما بقيتش، وممكن انه يعاونكم. بزاف ديال الناس ما كاسبينش الثقة في نفسهم، هادي الاولى. كيمشي كيدوز entretien، كيهضر وهو حشمان، و كيقول لي يا ربي ما بقيتش باغي نخدم، غير خرجني من هاد ال situation اللي انا فيها، بغيت نرتاح. كيكون محطوط في واحد الموقف، كيقول لي يا ربي تشق الارض وتبلعني، وكيقول بناقص من هاد الخدمه، يا ربي غير صافي سربي هاد l'entretien هذا، بغيت نسالي نمشي في حالاتي، ما عندي ما ندير بشي خدمه. السبب راجع للتربيه، ان الدري فاش كيكون صغير، المهم كاملين كبرنا هكا، كيكون في جالس مثلا مع عائلته، ناس كبار، خوالو، عمامو، كيكونوا كيهضروا، كيقول حتى هو شي حاجه، كيقول الراي ديالو، كيقولوا ليه سكت انت مازال صغير، سكت انت ما تقولش هكا. منين كيكونوا الكبار كيهضروا الصغار كيسكتوا. صافي هاد الافكار كيبداو يترسخوا ليه في دماغه، لدرجة انه فاش كيكون شي اجتماع عائلي ولا الضياف ولا شي حاجه، كتلقى اي واحد كيدخل كيسد عليه في بيتو، حتى باش انه يدخل ويسلم على الناس الى اخره. شحال من واحد فينا اولا في عائلتكم كتلقاه ما حاملش الضياف، وحتى فاش كيجيو الضياف كيتخشى في بيتو كيسد عليه، ما كيبغيش حتى يخرج يسلم عليهم، وكتجيه قاصحة انه يسلم عليهم. علاش؟ لان هذا هو السبب. وبزاف ديال العوامل الاخرين في التربيه، كتكون كتهدر وكتكون actif وكيبقاو يقولوا لك اسكت ولا نجيب لك بوعو، اسكت، وكيبقاو يخلعوا فيك حتى كيتركب فيك هذاك الخوف، اسكت ولا نجيب لك بوليسي، اسكت ولا نجيب لك je sais pas شي واحد بوعو يقطع لك ودنيك. المهم اي حاجه، الدري من الصغر، نجيب لك المدير يغوت عليك يضربك، نعيط لك على الاستاذة ديالك تضربك، فهمتيني؟ بزاف ديال الحوايج كيولي هذاك الدري مركب فيه الخوف، كيخاف من الاستاذه، كيخاف من البوليسي، كيخاف من بوعو اللي ما كاينش، كيولي يخاف من خياله، كيولي يخاف من الظلام. كاين اللي عنده فوبيا من الظلام، كاين اللي عنده فوبيا انه يخرج بوحدو، بزاف ديال الحوايج. وما كنلومهمش، ولكن كنلوم والديهم على التربيه، على المجتمع اللي كبرنا فيه. Vraiment هادشي كيضرني في خاطري والله قاسم. دابا كنهضر معاكم وانا متحسر، وهادشي كاين. شحال من واحد غيسمع الفيديو ديالي وغيشوف راسو كاين من بين السطور، من بين هاد الكلمات اللي انا قلت، غيشوف راسو تماك. الحل اللي نقدر نعطيكم، اول حاجه، مثلا انت كنتي داير واحد ال domaine، واحد التخصص، خصك تكون فاهمو، خصك تكون ضابطو، ماشي ضابطو 100% حيت ما كاينش شي واحد كيعرف كلشي، ولكن au moins la base يكون عندك، حيت ملي كتكون عارف ال domaine ديالك كتكتسب واحد الثقة في النفس. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، خصك تعرف المشكل فين. انت حشمان، حشمان، المشكل فين؟ المشكل فيك، وما تلومش راسك، ما تقولش لا انا فاشل، انا ما نصلح لوالو، انا ما عمرني ما نطفرو كاع les entretiens، ما نقدرش ندوزهم. كاين اللي ما كي postuler ش اصلا. علاش؟ لانه خايف من ديك اللحظة ديال l'entretien، ما خايف يتحط في داك الموقف. كاين اللي كيهضر وكيتمتم، ام ا ا ام الهضرة ما كتبغيش تخرج ليه، بحال هذاك خونا غياكلو. اول حاجة ضبط ال domaine ديالك. ثاني حاجه، المشكل فيك، ديما رجع المشكل ليك انت، المشكل فيك وما كاينش اللي غيعاونك تحلو من غير راسك. جوج حوايج خاصك ديرهم في بالك: المشكل فيك، وما تلومش راسك لان ماشي انت السبب، لان التربية من والدينا والعائلة اللي دايرة بينا و l'entourage ديالنا هو السبب، هو اللي influencer عليك باش انك تكون هكا. لانك الا رديتي اللومه المشكل لراسك مزيان غتلقى الحل، ولكن ما تلومش راسك، حيت الا لمتي راسك غتزيد تكفاس حالتك. ثق في راسك. المشكل فيك، واخا خصني نحلو. باش نحلو، اول حاجة خصني ن maîtriser ال domaine ديالي، باش ملي كتمشي دوز entretien كتكون صافي عارف ال domaine ديالك، ما كتخافش باش يسولك شي سؤال في ال domaine ديالك، كتكون مرتاح من داك ال côté، كتولي خايف من انه يسولك في حوايج اخرين. هذوك الحوايج اخرين غادي نلجؤوا ليها كيفاش تسلك راسك. اول حاجه، غتخيل في بالك ان داك السيد اللي تماك، هذوك les questions اللي كيطرحهم عليك هو اصلا حافظهم، بكثرة ما كيدوز les entretiens هو حافظهم، فهمتي؟ تاني حاجه، حتى هو بشر بحالك بحالو، حتى هو كان دري صغير، حتى هو كبر في عقد نفسيه، حتى هو كان حشومي، حتى هو غير ربي سهل عليه في ديك الخدمة ومع عشش فيها خدا واحد l'expérience بكثرة المعاوده وكسب واحد الثقة في النفس في l'entourage ديالو. يعني هذاك الشخص اللي تايق في راسو كيدوز l'entretien يقدر يمشي لبلاصه اخرى تلقاه ما تايقش في راسو. donc تا هو بشر بحالك بحالو، وحاول تبدل في راسك، فهمتيني؟ الحاجة اللي كتشوف في راسك انك ما غتقدرش ديرها، par exemple كاين بزاف ديال الناس اللي ما كيحملوش l'exposé، وهذه غادي نرجع ليها. بزاف ديال الناس ما كيحملوش l'exposé حيت ما تايقينش في راسهم، كيقول ناري غنوض غنهضر قدام صحابي وكيحشم. وكاين اللي نهار l'exposé كيخوي بصحابو، وكاين اللي ما كيجيش وروينه كتنوض. المهم ما خصوش يدوز داك l'exposé والسلام. مع العلم ان l'exposé والله العظيم اللي كيلعب دور كبير، دور كبير في شخصيتك. وكنصحكم، الجيل اللي مازال عنده فرصه، اللي غيقرا première année، deuxième année، كثروا من les exposés. قال لكم استاذ ديروا exposé، مرحبا دير exposé، لانك اصلا فاش كتنوض تهضر كتشرح هذاك l'exposé، كتشرحه للناس اللي في نفس ال niveau ديالك، يعني واخا يضحكوا عليك نفس ال niveau ديالك، باش فايتينك بوالو quand même. بعدا انت فتيهم في واحد الحاجه، انت كسرتي هذاك الحاجز ديال انك ما قادرش تهضر قدام l'audience، المهم ما عرفتش شناهي بالعربيه، قدام صحابك en général. الا ما قدرتش تهضر قدام ناس في نفس ال niveau ديالك، كيفاش غتهضر قدام الناس اللي فايتينك في ال niveau، اللي فايتينك في قرايه، اللي فايتينك في بزاف ديال الحوايج؟ طولت عليكم في هذا الفيديو، ولكن كنقول الكلام اللي vrai في الصميم. و كل ما دوزتي les exposés بزاف وكل ما قريتي، حتى القراية كتلعب دور. لاحظت راسي غير انا كيفاش كنت وكيفاش وليت، واحد ال changement في شي شكل. الناس اللي كانوا كيعرفوني ايامات الباك، فاش كيتلاقاوني دابا كنهضر بواحد الثقة في النفس و ماشي حاس براسي، ولكن المهم كتكون عندك واحد الهيبه. عرفتي فاش كتكون كتقرا وراسك عامر، كتكون عندك واحد الهيبه. الدليل، بلا ما نذكر واحد البرنامج كانت دار في دوزيم، فاش جاب واحد الشخصية اللي كتقرا الكتب بزاف، واحد البنيته صغيره، شتو الاسلوب باش هضر معاها؟ علاش؟ لانه خايف منها، لانها قاريه. وإلا لاحظتوا الاسلوب اللي كيهضر به مع فنان اخرين اللي مستوى ديالهم عادي، كتلقى كيفرطهم قدام الكاميرا وبزاف ديال الحوايج. هذا دليل على ان القراية كتعطي هيبه. كل ما كان راسك عامر، كل ما كتكون تايق في راسك، وماشي بالضرورة تايق في راسك، لان الثقة في نفسك انت اللي كتبغي ديرها، حيت كاين اللي قاري وتبارك الله راسو عامر ولكن ما تايقش في راسو، كيمشي l'entretien راه عنده ما يقول في ال domaine، ولكن هذاك ال poste اللي غيخدم فيه كيحتاج شي واحد اللي شخصيته قويه، هو كتلقاه كيحشم، alors ما يصلحش ليه داك ال poste، كيترفض. عارف التربية اللي تربينا فيها ركبوا فينا الخوف لدرجة اننا كنخافوا من اي واحد، ولكن ملي كتبقى تفكر كتقول هذاك اللي غيدوز لي entretien تا هو بشر بحالي بحالو. الخوف من الله. توكل على الله، سير خرج سنطيحتك، دير جبهتك. شحال من واحد كتلقاه ما قاريش ولكن خدام في poste زويون، علاش؟ لانه جبهتو قاصحه، راسو قاصح، فهمتيني، وجهو قزديره، وهذا هو الفرق. وباغي نعاود لكم l'histoire ديالي في les entretiens اللي دوزت، واخا نطول عليكم ولكن فيديو فيه الافاده. كنت مشيت باش ندوز entretien غير في stage، الله يخليكم، غير باش ندير stage دوزت entretien. المهم دخلت، بقيت واقف، قالوا لي asseyez-vous، جلست، présentez-vous، présentيت راسي. سولاتني قالت لي شتك لاحظتي درتي بزاف ديال les stages، بطبيعة الحال en français، قالت لي ركزتي بزاف على les banques، واش كنتي intéressée بال domaine bancaire؟ قلت ليها j'étais، mais maintenant لا. قالت لي pourquoi؟ قلت ليها بحكم الدبلوم الثاني اللي درت وليت intéressée باي حاجة عندها علاقة بال comptabilité وال fiscalité. قالت لي مزيان. قالت لي شنو درتي؟ كنت درت واحد ال formation. قالت لي شنو قريتي عليها؟ بديت كنعاود ليها les grands chapitres اللي في ديك ال formation اللي درت. قالت لي مزيان. قالت لي عطيني trois ديال les qualités و trois ديال les défauts ديالك. Les qualités بديت عليها motivé، dynamique، je peux résister le stress et cetera. قالت لي و les défauts؟ قلت ليها كنشوف ما عندي حتى شي défaut. قالت لي ما تقولش ليا راك مالك، اي واحد فينا عنده défaut. بقيت ساكت وكنشوف فيها وكنبتسم. قالت لي شنو كيقولوا عليك صحابك؟ قلت لها صحابي كاملين كيقولوا عليا الله يعمرها دار. وكانوا ربعه ديال البنات اللي دوزو ليا l'entretien، كاملين بداو كيضحكوا، وهي تقول لي ما كيقولوش عليك بلا راسك قاصح؟ قلت لها des fois oui، des fois non. قالت لي نيت وراه وجهك قاصح. صافي بديت كنضحك معاهم. صافي وقالوا لي كنشوفوك انك تصلح تستاجي في ال poste ديال front office في واحد البلاصه، المهم بلا ما نقول سميتها. هاد البلاصة ديال ال front office عندها contact direct مع ال client، واش ما عندكش مشكل؟ قلت لها non، ما عندي حتى شي مشكل، الا كان غنحاول نتغلب عليه. قالوا لي c'est bon، غتبدا معنا النهار فلان فلاني. صافي ودوزت concours اخر في stage، entretien، pardon، entretien في وزارة الثقافة والاتصال، وسولوني des questions. اول سؤال قال لي واحد شكون هو le père ديال la comptabilité؟ شفت فيه، ابتسمت، قلت ليه j'ai aucune idée، جيتو للصراحه. قال لي سميتو لوكا باسيولي. حتى باش تكون في راسكم، لوكا باسيولي هو ايطالي. قلت ليه merci pour l'information، انا مبتسم. المهم الاسئلة اللي جاو من بعد جاوبت عليهم، حصلت في سؤال واحد. واحد فيهم قال لي شنو هي la relation entre la comptabilité، développement و الدبلوماسي؟ عطيتو définition ديال la comptabilité، ربطتها بال développement، انا ضربت عصفورين بحجر واحد. بقات لي الدبلوماسي. قال لي الدبلوماسي؟ قلت ليه j'ai aucune idée. المهم entretien داز مزيان، هدرت مزيان. déjà عاودت لواحد l'amie، حتى هي تبارك الله عليها، قالت لي l'entretien à mon avis دوزتي بخير. عرفتي علاش؟ لانك فاش ما عرفتيش السؤال وسولك واحد من موراه جاوبتيه. الفرق اللي كاين هو كاين الناس اللي كيتبلوكاو، كاين الناس اللي ما كيعرفوش الجواب ديال السؤال الاول. كيجي واحد كيطرح ليهم سؤال، كيبقاو مشوكيين ومبلوكين على السؤال الاول اللي ما جاوبوش، كيبقى عقلهم مازال كيفكر في داك السؤال الاول وكيتشوكا وكيتستريسا، صافي ما كيعرف ما يدير. قالت لي انت لا، انت عقلك خدا وقته، فكر، جاوبتيه والحمد لله دازت الامور مزيانه. وحتى دازت السيمانة وواحد الليلة بغيت نعس، عاد ضربت ليا في راسي الجواب ديال السؤال اللي سولني خونا، شنو هو الرابط اللي كيربط ما بين ال comptabilité وال développement والدبلوماسي. عرفتي وما بغاش يجيني النعاس في هذيك الليله، ما كرهتش نشد مطرقه نضرب بها راسي. فين كانوا هاد الافكار منين تحطيت في الموقف واللي كان خصني نقولهم؟ المهم طولت عليكم بزاف، هادشي كامل اللي قلتو غير باش نفيد ال maximum ديال الناس. ما تنساوش انكم تبارطاجيو، الناس اللي عندهم PayPal تبرعوا la chaîne، ومع السلامة وشكرا لكم بزاف. ما تنساوش تضغطوا على الزر subscribe والزر الجرس باش تتوصلوا بالجديد، وكذلك ما تنساوش تزوروا الموقع ديالنا اللي هو www.bkeconomy.blogspot.com، كذلك ال page ديالنا فيسبوك BK Eco 93، وكذلك Google Plus BK Eco. وبهذا نكونوا سالينا الفيديو ديالنا في حلقة قادمة إن شاء الله.